السلام عليكم ورحمة الله. بسم الله. راح يكون عندنا إن شاء الله جزئية الكف من شرح البيدياتريك هيستوري تيكينج. إذا كان تشيف كومبلينت، إذا حكى لك دكتور بالأوسكي إنه تشيف كومبلينت هو كف، أوكي. طبعا في عندنا الفورم النموذج هذا تاع الهيستوري. في أشياء هاي هيك بس فور روتين بناخذها. الأشياء المهمة بعمل عليها emphasize إما باللون الأصفر أو أثناء الشرح بالفيديو. فخلي الملف فاتح قدامكم أثناء ما تشوفوا الفيديو. طيب نبدأ بالبيشنت بروفايل. البيشنت بروفايل إيش الأشياء اللي بدنا نسأل عنها؟ بدنا نسأل عن اسم المريض، بدنا نسأل عن جنس المريض، خاصة بالأطفال يعني الصغار كثير مرات ما بيكون مبين. بدنا نسأل عن عمر الطفل، السورس اوف ادميشن، من وين دخل على الفلور مثلا إذا كان بالطابق أو بالقسم، هل دخل عن طريق العيادة أم عن طريق الطوارئ. والسورس اوف هيستوري مهم جدا، هل كان الطفل نفسه، إذا كان الطفل قادر إنه يعبر عن شكوته وقادر إنه يأخذ ويعطي معك، مثلا عمره 10 سنوات أو 8 سنوات قادر يحكي، أو كان طفل أصغر من هيك كان المصدر الهيستوري عن طريق أمه. طيب أول شيء البيشنت بروفايل حكينا، هاي عبينا تمام. لما بدي أقدم الهيستوري بدي أقدمه بالترتيب هذا تقريبا. قدمنا البيشنت بروفايل، نيجي على الشيف كومبلينت، نسأل إيش الشكوى الرئيسية اللي جابتكم. طبعا عن السيمتوم أو مجموعة السيمتومز ممكن تكون مثلا عرض أو عرضين ثلاثة، يعني مش بس جاي كف مثلا بتقول لك وفيفر وشورتنس اوف بريث فرضا يعني. فبنفس كلمات الأم، إذا الأم قالت قحة بنقول قحة، إذا الأم قالت ذي نفس بنقول ذي نفس، وهكذا. زائد الديوريشن مهم جدا. تشيف كومبلينت يساوي سيمتوم زائد ديوريشن، او كومبلينت زائد ديوريشن. دائما في ديوريشن تشيف كومبلينت، يعني ما ينفع تقول لي كفو بس. مثال مين حطوا انا مثلا كف فور 3 دايز، هذا معتمد 100%. بعدين مباشره الهيستوري اوف بريزنت إلنس، اهم جزئيه في الهيستوري. اول شيء انا كاتبه كرونولوجيكال اوردر اوف سيمتومز. اذا كان الكومبلينت اكثر من واحد، يعني مثلا بتقول لك فيفر وبتقول لك كف، بدي أرتبهم حسب اللي بلش قبل. هل كانت الفيفر بالبداية وبعدين بحللها طبعا، أم كانت الكف بالبداية وبحللها؟ طبعا خلال الفيديوهات الجاية إحنا إذا كان في فيفر راح نتعرف كيف نحلل الفيفر. فإحنا بنكون أصلا أوريدي متعرفين كيف نحلل الكف والفيفر وكل هاي الأشياء، وحافظين كيف نحللهم. فببدأ بالترتيب، يعني مثلا قالت لي فيفر بعدين كف، بلش عليه حرارة بعدين صار قح، ببلش بالحرارة، قستيها ما قستيها، هل كانت بتروح وتيجي، من السوالف هاي. لما نيجي على الكف باجي بحلل الكف زي ما انا كاتب هون. طبعا اول شيء دائما نحاول نبلش على السكريتس، مش ممكن ما نقدرش نلومها كامل السكريتس، لكن الاشياء التي تنطبق على الكومبلينت اللي موجود. فالكف مثلا نقدر نحدد لها انست، بلشت جراجوال ولا صدن، يعني فجاه هيك صار يكح كثير ولا بين عليه هيك شويه تعب، كانت قحه خفيفه بعدين شدت، وهكذا. الكاركتر كيف طبيعه القحه، دراي ولا ويت، في بلغم ولا ما في بلغم. تمام. الويت يعني في بلغم. هوبينج ايش معناتها؟ سعال ديكي، تمام، يعني زي نباح، زي عفوا صوت الديك. او باركينج اللي هي نباح، ام زي يعني اجل نباح الكلب، يعني هي فعلا تشبه هذا الشيء. طبعا كل واحد له ديفرنشال لحال، راح نحكيهم بالديفرنشال دايجنوستس تحت. associated symptoms، اهم الاسوشيتد symptoms انا حاطه هون. بالاضافه بالاسوشيتد symptoms انا بسال، يعني عندي هون سيستم ريفيو حكينا صح. السيستم ريفيو بدي امر على كل سيستمات الجسم، لكن السيستم اللي له علاقه بالتشيف كومبلينت برفعه عند الاسوشيتد سيمبتومز. فالكف لها علاقه بالريسبيراتوري سيستم بشكل اساسي، برفع الريسبيراتوري سيستم وين؟ على الاسوشيتد سيمبتومز وبحذفه من السيستم ريفيو. بالتالي الاعراض الريسبيراتوري سيستم بسالها هنا. ببلش من فوق، نوز نيزل ديسشارج، ابستاكسز اللي هو رعاف، سترايدر صوت اثناء النفس، تمام، انسبيراتوري الصوت هذا، يعني لما ياخذ النفس بيطلع الصوت زي هيك، تمام. الويز غالبا اكسبيراتوري، ممكن يكون بايفيزيك، تمام. لكن عشان انا اميزهم، يعني لما الام تسالني شو يعني سترايدر، بدي احكي لها هل لما باخذ النفس بيطلع صوت شهقه، وهكذا. الويز نفس الشيء، صفير بصدره او لما يطلع النفس مش لما ياخذه. رابيد بريث، هل نفسه سريع، فيفر، تشيلز، رايجرز، كل هاي الامور. طيب التايمينج، يعني التايمينج يعني انا نقول هل له علاقه بوقت معين، هيك المعنى. فهل له علاقه داي اور نايت، يعني هل القحه بتكون اكثر اثناء النهار ولا اثناء الليل. سبيسيفيك سيزون، هل مثلا بتلاحظي عليه انه بس مثلا بالربيع او بالشتويه، اما باقي السنه اموره كويسه.
اكسرسايز، هل لما يبذل مجهود بصير يقح كثير وبتعب؟ لاين داون، هل لما يمد حاله وينزل ظهره يستلقي يعني بزيد القحة ولا لا؟ exacerbating factors، الاكزربيتنج فاكتورز ممكن يكونوا ايش؟ ممكن الالرجن، لانه مرات يعني بطلب منك مثال الاهل، يعني بقول لك زي ايش ممكن شيء بزيده، تقول له الالرجن مثلا، الالرجن اي شيء بيعمل حساسيه، مثلا زهر ربيع، غبار، دخان، عطور، كل هاي الامور. هل دراج معين بيزيده اذا انه الطفل بياخذ دراجز؟ لاينج زي ما حكينا قبل شوي انه لما ينام، سموكينج لما حد يدخن جنبه او قريب منه. تمام. relieving factors، الفنتولين نيبولايزر اللي هو برونكو دايليتر اللي هي تبخيره بالعاميه لما يكون واقف upright. severity، بدي احدد انه هذا الكف سيفير ولا لا، هل بتصحي من النوم ولا لا. الثاني مهم بدي اسال عنها بالهيستوري اوف بريزنت illness. تيك كونتاكت، هل كان له يعني هل لعب مع طفل ثاني مثلا مريض، او هل اختلط مع ناس مريضه. سموك كونتاكت، هل مثلا ابوه او حدا من قرايبه بدخن بالبيت بالمكان اللي بيكونوا فيه ولا لا. ريكرنت ابيسودز، هل كررت هاي الموضوع ولا اول مره. ريكرنت ادمشنز، هل دخل قبل هالمره بسبب هذا الموضوع ولا لا. هسه كملنا هيستوري بريزنت illness، نبدا على سيستميك ريفيو اللي هو عباره عن روتين. نسال اول شيء جنرال سيمبتومز اللي هن ويت تشينج، هذول بدنا نحفظهم طبعا. ويت تشينج، سويتنج، اوفر سليبنج، فيفر، اكتيفيتي. على الاي في ريدنس او ديسشارج. على الاير في بين، كيف نعرف البين؟ نحكي له هل بمسك اذنه بشدها اير بولينج او ديسشارج. الماوث، هل في ألسر، هل في اي ليجن. طبعا انت بتسال اول شيء بعدين عن فيزيكال اكزام، هل في ساينوسز يعني ازرق شويه تحت اللسان مثلا. النك، هل فيها اي انتفاخ او اي سويلينج؟ ما بتشوف، انت بتسال بس تسال الام هل لاحظت فيه. تي بي اس ممكن اسال الكارديوفاسكولار، هل في ساينوسز زي الرق يعني. اوفر سويتنج ديورينج فيدينج، لما ياخذ الرضعه هل بتحسي بعرق كثير وبتعب. رابيد بريث، تاكيكارديا برضه ضيفوها. السكن، هل في راش، هل في هايبو او هايبر بيجمنتيشن. هيمانجيو، ما تشوه في الشرايين. مونغوليان سبوت اللي هي اللي بنولد فيها الطفل بتكون على قاع ظهره زي بقعه سوداء. الجي اي تراكت، هل في فوميتنج، هل في ابدومينال ديستنشن، ابدومينال بين، دياريا، بلاد ان ستول، ميلينا اللي هي بتدل على كرونيك بليدنج، بتكون البراز اسود. تشينج ان ستول كلر. النيورو، هل في هيدك، هل في تشينج ان ليفل كونشسنس، الولد دايخ مش مصحصح. فوتوفوبيا، هل لما تسلط عليه الضوء بتضايق. هيلينج، نيك ستيفنس، ابنورمال موفمنت، جيت. طبعا الفوتوفوبيا بعمر اقل من سنه يفضل ما تحطوها، لانه راح يقول لك الدكتور كيف عرفت انه عنده فوتوفوبيا. فالفوتوفوبيا بس للاطفال اللي اكبر شويه واعيين. جينيتورينال، هل في سكروتال سويلينج او نمبر وفيت نابس. اوكي، اللي هي يعني قديش عدد الحفاضات اللي بتتغير عشان نشوف اليورين اوتبوت. بالماسكولوسكيليت، هل في جوينت سويلينج، جوينت بين، جوينت ستيفنس، يعني مشاكل بالمفاصل، ليميتد موفمنت، هاي الامور. نيجي على الباست ميديكال اند سيرجيكال هيستوري. الباست ميديكال اند سيرجيكال بدي اسال هل في بريفيس ادميشن وذ ريزنز، يعني بدي اعرف هل دخل المستشفى قبل هيك شو كان السبب. هل في انه يكون جينيتال انولد بامراض او كرونيك ديسيزز بعد ما انولد. طبعا هي مش مثال عليها، خلينا نقول الار دي اس مش كرونيك ديسيز، لكن شيء ممكن يكون اثناء الولاده او يعني بعد الولاده بشوي عفوا بالنيو بورن اللي هي ريسبيراتوري ديستريس سيندروم، مهم جدا اسال عنها. هل في بلاد ترانسفيوجن نقل دم، الاهم منها هل في عنده الرجي، هل يعني كان عنده حساسيه، كان عنده اكزيما، اتوبي اللي هي عباره عن اكزيما وساينسايتس وايش وازمه. تمام، فبدي اعرف هل هاي الاعراض عنده ولا لا. يعني كثير مثلا برشح زائد هل ظهر عليه اكزيما، فمعناته ممكن يكون هاي الكف سبب ازمه. هل عندنا عمليات قبل هيك. الفاكسينيشن هيستوري مهم جدا، هل هو اب تو ديت ولا مش اب تو ديت، يعني هل ماخذ كل المطاعيم ولا لا. على اي جدول ماشي، على الجورداني ناشونال بروجرام ولا على الانوروا. اخر فاكسين اخذه، هل صار معه كومبليكيشن من هذا الفاكسين. طبعا بسال لسببين، ممكن يكون الاعراض اللي عنده كومبليكيشن من الفاكسين اخذه، وممكن يكون هو اصلا مس فاكسين، يعني في فاكسين ما اخذه فالفيروس ما نحمى منه فصابه، يعني زي مثلا شغله البيرتسز مثلا. اكسترا فاكسينز، اذا اخذ فاكسينز خارج الناشونال بروجرام. طيب برينيتال هيستوري، البرينيتال من اسمها ما حول الولاده، بتشمل ما قبل الولاده واثناء الولاده وبعد الولاده. تمام، ما قبل الولاده ماتيرنال، بدنا نشوف الام كيف كان وضعها، قديش كان عمرها لما حملت، هل كان عندها فيفر او راش. في شغلات طبعا راح تكون بعيده بس هي اجين روتين حكينا، الشغلات المهم نحط عليها.
هل كان في عندها فيفر أو رشح أثناء الحمل؟ هل صار عندها سكري؟ هل كانت تأخذ أدوية؟ هل كانت تدخن أو تأخذ كحول؟ هل تعرضت لراديشن؟ الأنتي ناتال اللي هي just before birth، هل صار عند الأم بي بروم اللي هو بريماتشور رابتر ممبرين؟ هل كان الطفل فول تيرم يعني 37 أسبوع ولا بريماتشور أو بريتيرم؟ لأن البريتيرم أكثر عرضة للآر دي اس. هل كان الولادة فاجينال ولا سيزاريان سكشن؟ يعني سيزاريان سكشن أكثر عرضة للآر دي اس. نيوبورن بعد ما الولد مباشرة، هل إذا كان طبعا ولادته فاجينال هل بكى مباشرة بعد الولادة ولا تأخر؟ يعني هاي دلالة على إيش؟ على إنه اللنج صارت نظيفة ولا لا. البيرث ويت قديش كان وزنه، هل صار كان في نيكيو ادميشن اللي هو نيونيتال اي سي يو، لانه غالبا بتكون سببها اسبابها ريسبيراتوري. هل في نيونيتال جوندس صار عنده صفار، ومتى؟ طبعا بدي اسال انه قبل ال 24 ساعه ولا بعد ال 24 ساعه. وقت الجوندس ان شاء الله نفصلها اكثر. الفاميلي هيستوري، هل في جينيتيك ديسيز بالعيله؟ هل في كرونيك ديسيز بالعيله؟ هل في كونسانجونيتي قرابه بين الاب والام؟ قديش اعمار الاب والام؟ نيوتريشنال هيستوري، هاي برضه روتين نوعا ما، هون ما بتفيدني كثير. هل هو بريست فيد؟ اذا بريست فيد كم مره بترضعي باليوم؟ قديش مده الرضعه لما يبلش الرضاعه؟ هل هو بطل فيد؟ كم رضعه؟ كم مده قديش بقعد يعني حتى يخلص البابيونه؟ والاماونت قديش كميه الحليب اللي بتعطيها؟ وليش حولتي على البطل فيدنج؟ ليش ما ضل البريست؟ الويت جين طبعا هاي بتهم عشان المناعه. الويت جين هل بيكسب وزن منيح؟ الويننج الايج اوف ويننج اللي هو الفطام، متى دخلنا السوليد فود، هي معنى الفطام، متى بلش ياكل الاكل يعني غير الحليب. تيبل فود، هل بقعد معكم على الاكل وباكل اكل عادي ولا لا. ديفلوبمنتال هيستوري، هذا بدك تكون حافظ الديفلوبمنتال مايلستونز. انا لو يعني كشخص اثناء الامتحان لا بفضل تروح علامته لانه بده مجهود كثير صراحه، هذا بس لغرض الامتحان، لكن لو قدرت تقدر تحفظ نعم لك. فالافضل يعني بس برضه تكونوا حافظين يعني قدر الامكان او الاشياء الرئيسيه. الجروس موتور هن يعني 4 مكونات: جروس موتور، فاين موتور، لانجويج، سوشيال. اذا انت بدك تطلع يعني عشان تحسس الدكتور انك سالت عنهن او قربت عليهن، اسال عن السكول بيرفورمانس اذا كان ابليكابل. يعني اذا كان الطفل عمره 5 أو 6 سنوات بروح على الروضه مثلا، او 6 سنوات بروح على المدرسه، اسالهم كيف وضعه بالمدرسه. سوشيو ايكونوميك هيستوري، لو السوشيال هيستوري المعروف. الهاوس، هل هو ويل فنتيليتد؟ اي طابق بهمني هون بالريسبيراتوري سيمبتومز. هل في سموكينج كونتاكت؟ سالنا عنها فوق ونعيدها تحت. البيتس، هل في حيوانات أليفة في البيت؟ البيرنتس اوكيبيشن، ايش عمل الوالدين لانه ممكن يكون يعني بسببهم مرض الشيء قاعد بيجي، مثلا ابوهم مرض فاكيد بيجوا مع فيروسز يعني. الانشورنس، ايش تامينهم؟ الديفرنشال دياجنوز نقسمها انه هل الكف هاي اكيوت ولا كرونيك؟ طبعا بناء على المده، يعني اذا كانت شغله مثلا ايام هاي اكيوت، اذا كانت شغله اسابيع هاي كرونيك. فاذا كانت اكيوت ممكن ابر ريسبيراتوري تراكت انفكشن زي النيومونيا، زي الكروب، لا ركزوا او حطوا عند الكروب انها بتكون باركينج كف. البيرتسز انها بتكون هوبينج كف. اوكي، ممكن فورين بادي الولد بيلعب بشيء وبلعه. اذا كانت كرونيك كف ممكن تكون ازمه وارد جدا، ممكن سيستيك فايبروسيس لكن غالبا بتكون مكتشفه قبل هيك، ممكن برونكيتسز هاي منتشره كثير عند الاطفال، ممكن سيمبلي جيرد بس عنده ارتجال مليئي، ممكن بوس نازل درب الولد مرشح وقاعد بينزل البلغم على حل القفل بالتالي بيقف عشان يحاول يطلع، وممكن في اشد الحالات انه يكون تي بي تيوبركلوسز، اللهم عافينا. هاي هيك جزئيه الكف.